كما تشوفوا الإخوان، عملنا واحد الدارة كهربائية ترونسفور ديال 12 فولت لهاد اللامين ديال الشارج. هاهي تيشارجي دابا المحرك، تيشارجي البطارية. إلا نعملو واحد التجربة على هاد المحرك هذا حتى واحد المسافة الوقت نشوفو واش تخدم ولا متخدمش. تحياتي لكم. الزر ديال الباور مازال متشحنت، نخليها واحد المدة من الزمن نشوف واش غتشحن.